معلوم لديكم جميعا أيها الإخوة الأفاضل وكبارنا المحترمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معلوم لديكم جميعا فإننا اليوم على موعد مع اجتماع مبارك من اجتماعات الدعوة والتبليغ، وهو اجتماع يرجى منه الخير الكثير والنفع العميم، حيث تتلى فيه آيات الله وتذكر فيه أحاديث النبوية وتتداول فيه كلمات الإصلاح والدعوة. وسيشرف هذا الاجتماع ضيف كريم وعالم جليل والداعي الكبير فضيلة الشيخ مولانا أحمد لات حفظه الله ورعاه، الذي سيحضر بيننا ضيفا خاصا ويلقي كلمة توجيهية نافعة إن شاء الله. وستكون هناك جلسة خاصة للعلماء حتى يتم فيها أمور الدعوة والتبليغ. وبالحضور الكرام ونظرا لما نتوقعه من ضيف كبير ومن الضيوف والمشاركين، نحتاج إلى طعام يليق بالمناسبة. وبالحضور الكرام، هذا الطعام من المأكولات الججراتية المشهورة مثل ججراتي ثالي والكمن والكريخ وبعض الحلويات والمشروبات التقليدية. ولأن إعداد مثل هذه الأطعمة يحتاج إلى خبرة ومهارة خاصة، فإننا بحاجة إلى طباخ ماهر ومتقن بفنه. وعلينا سنتوجه الآن إلى الطباخ للتشاور معه حول الأطعمة حتى يتم كل الأمور على أكمل وجه. هيا بنا إلى الطباخ لنسأله ماذا نحتاج. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا شيخ الطباخ، نحن نريد أن تطبخ لنا طعاما لذيذا. نحن نقول ججراتي ثالي، فماذا نحتاج من الأشياء؟ أنا أعد لكم طعاما ججراتيا إذا كان اجتماعا كبيرا. نحتاج إلى دقيق الهمس للدوكلا، الأرز، الخضروات، الملح والسكر. أين المساعدون؟ أين المساعدون؟ تعالوا بسرعة. ماذا تفعل هذا؟ نعم، اشتروا لي هذه الأشياء لطبخ الطعام الججراتي. اكتب أنت الخضروات، الملح، الأرز. اكتب أنت دقيق الهمس للدوكلا. سجل بعض الحلويات، كاجو كدري، گلاب جامن، خاجلة. اذهبوا إلى السوق واحضروا حاضرين. نعم. انتبهوا. نعم. أنتم لا تشتروا أي شيء من دون تفاوز. أنتم أهل ججرات مشهورون بالذكاء في التجارة. الآن اذهبوا إلى السوق وتعاونوا بالصدق. الآن واضح؟ تمام؟ اذهبوا فورا. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف حالك يا عم؟ الحمد لله أنا بالخير. بكم كيلو دقيق الحمص؟ الكيلو؟ نعم. ب100 روبية. ب100 روبية كيلو؟ الله أكبر، هذا مزيد. لا هذا قليل. نحن طلاب ديني اجتماعيين، اجعلها ب80، نشتري منك كمية كثيرة. حسنا اتفقنا. هذه. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك؟ الحمد لله، وكيف أنت؟ الحمد لله نحن بخير. نحن نريد خضروات تعجيزا للاجتماع. هذه أفضل خضروات في السوق. بكم روبية هذه الخضروات؟ أدوا الثمن. نحن سمعنا أنتم ججراتي، والججراتي إذا تعامل مع أبيه ففيه تكون التجارة وحساب. خذ الثمن. نعم آتي. خذ الثمن. السلام عليكم ورحمة الله يا عم. نحن نريد الحلوى للاجتماع التبليغي. اليوم عندنا مجلس خاصة للعلماء وسيأتي ضيوف كثيرون. وعليكم السلام ورحمة الله. عندي أفضل حلوى في السوق، هذه جلاب جامون وهذه برفي وهذه لدو طازجة جدا. الكيلو ب100 روبية لك فقط. 200؟ هذا أثمن من الذهب.
نحن طلاب ونعد الطعام لخدمة العلماء، فأعطنا سعرا مناسبا. طيب كم تريد أن تدفع؟ نحن من غجرات نعرف التجارة جيدا، فأعطنا سعرا مناسبا فنشتري كمية كبيرة ونخبر الناس أن حلوى عمنا هي الأفضل. حسنا، 150. لا، اجعلها 30 و100. ندعو لك إن شاء الله في الاجتماع. نعم اتفقنا، لكن لا تنسوني الدعاء. نعم إن شاء الله. خذ. الحمد لله، اشترينا أشياء جميعا التي أمرنا طباخنا، وتجار ربحوا ونحن أيضا ربحنا، وسيكون الاجتماع أحلى بالحلوى. تعال إلى الطباخ. السلام عليكم. اولا ائتني ببيڑی. نعم. خذ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نحن أحضرنا جميع الأشياء التي كفلتنا بها للإحضار. نعم ما شاء الله، أحسنتم ما شاء الله. لا نستطيع أن نطبخ الطعام الغجراتي بدون هذه الأشياء. الحمد لله كلها موجودة. الآن نبدأ. يا أبو سعيد ائتني الزيت والبصل. هل غسلتم الأرز؟ نعم نحن ائتني غسلنا. بالسرعة. هل انتهينا يا طباخ؟ هل انتهينا؟ لا الآن نتركه ليتخمر قليلا. كنت أظن أن طبخ الطعام سهل، لكني تعلمت أنه يحتاج صبرا وتنظيما، كما طلب العلم يحتاج صبرا. نعم. هذا طبع لا يحتاج إلى رأس مال كثير، ولكنه يحقق أرباحا عظيمة. السلام عليكم يا شيخ الطباخ. وعليكم السلام يا شيخ. كيف حالك؟ أنا بخير بفضل الله. هل الطعام جاهز؟ نعم جهزنا. الآن اذهبوا بها. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا شيخ أين وصلتم الآن؟ نحن قريبون إن شاء الله، سنصل بعد 10 دقائق. نحن في انتظاركم. نعم. السلام عليكم. كيف حالك يا شيخ؟ أنا بخير والحمد لله. السلام عليكم. أتعرفني؟ وعليكم السلام ورحمة الله. نعرف جيدا. ما شاء الله. هل كانت رحلتكم مريحة؟ نعم كان السفر طيبا ومريحا وممتعا، وجزاكم الله خيرا على حسن الاستقبال. يا شيخ هل تحبون أن تستريحوا قليلا أم تتفضلون بتناول الطعام أم نبدأ بالبيان؟ يا ابني، في الحقيقة أنا قادم من سفر، وقد شعرت بالتعب الشديد وأنا جائع جدا، فلو تكرمتم فأحب أن أتناول شيئا من الطعام، وبعد ذلك إن شاء الله أستريح، وبعد ذلك إن شاء الله أبدأ البيان. يا شيخ على الرحب والسعة، هل الطعام جاهز؟ تفضل معنا. نعم تناول.
ما شاء الله. ما شاء الله، هذا الطعام جيدا ولذيذ جدا. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين. ما شاء الله، هذا الطعام جيدا. بشروني يا إخوان، ما اسم هذا الطبق ومن الذي عده؟ هذا طعام غجراتي نسميه غجراتي تالي. هي مشهورة جدا في ولايتنا غجرات. نحن نقول دائما من زار غجرات ولم يذق هذا الطعام فكأنه لم يزرها. يا شيخ، كما أنتم تعرفون أن غجرات مشهورة بالتجارة، وهي أيضا مشهورة بالطعام الطيب. ما شاء الله يا إخوان، بارك الله في أولادكم وزوجكم الله بكرا وبكرا، وأنا أسأل الله تعالى أن يجعل في بيوتكم البركة وفي أعمالكم الإخلاص. فليتفضل. نحن نبدأ بالبيان. فليتفضلوا. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وقال الله تعالى في القرآن المجيد: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. يا بني، بلغني خبر أفرح قلبي كثيرا. أنتم ما شاء الله تدرسون في المدارس الدينية الإسلامية العربية، وفي نهاية السنة تكون الإجازة، والإجازة تكون للراحة والنوم عند كثير من الناس، لكن لم تختاروا الراحة والنوم، بل اخترتم تعلم اللغة العربية وما إلى ذلك من العلم. هذا شيء عظيم. وسمعت أيضا أن في جامنغر هنا دورة مدتها 15 يوما، وكانت قريبة منكم ومخصصة لطلبة الغجراتيين، ومع ذلك لم تكتفوا بها، بل جئتم إلى دورة مدتها 25 يوما، أكثر تعبا وأطول الزمن وأشد التزاما. هذا شيء عظيم. يا أبنائي ويا طلاب العلم، ما شاء الله أنتم تدرسون العلم اللغة العربية. ما شاء الله، إن اللغة العربية ليست لغة عادية، بل هي لغة القرآن، لغة الحديث، لغة الصحابة. وإن اللغة العربية تقول: وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وما زغت عن آي به وعظاتي. أنا البحر في أحشائه الدر كامن، فهل سألوا الغواص عن صدفاتي. ويا طلاب العلم، أنتم ما شاء الله العلماء، إن شاء الله ستنظرون حد العلم، حد العلماء. لكن يا بنائي، الدين والإسلام لا ينتشر بالكلام فقط، بل الإسلام ينتشر بالخروج في سبيل الله، بإحياء المساجد والمدارس والمكاتب. فعلينا أن نخرج في سبيل الله، فعلينا أن نكسر التبليغ. فمن المستعدون 3 أيام أو 40 يوما أو 4 أشهر أو سنة كاملة؟ كم أيام؟ 3 أيام فقط. طلاب العلم، هذه الفرصة. نعم انتهزوا هذه الفرصة، وانتهزوا هذه الفرصة. ما ذهب من الوقت لا يعود أبدا، فقولوا بنية صادقة. قوموا. من قدم يقدم الله. أنا تهيأت 3 سنوات. ما شاء الله، تقبل الله. يا طباخ، هل أنتم مستعدون؟
ألا تستحي ولو أذهبوا في سبيل الله من يطبخ للناس الطعام الججراتي؟ طباخ كثير. نعم يا أخي، لا تجد في ججرات أي رجل يطبخ مثلنا. ألا تستحي؟ فقط 3 أيام. لا بعد 5 سنوات. ما شاء الله يا إخوان، انتهز هذه الفرصة ونحن نختتم هذه المجلس